معاملة الدولة اسهل من عندكم. اذا ما عندك خرزات ابعت الشاب الصغير خليه يجيب لك خرزات. عم نقول لهم خرزات خرزات، ما فهموا علينا. على العيد انت ناوي تلبسها؟ الورقة تبعك وهي الكرت وهي الخرزات. بوس ايدك، تعال بقى يا زلمة، تعال. الله يعافيك يا استاذ، تكرم عيونك. الله يكرمك يا رب. هلا بس دقيقة، عزبك شوي بس خليها. لو سمحت بس تعطيه هون جوا في مكتب، تمام؟ بس تعطيه هذا الكرت، خليه خلص هو بيعرف شو بده يساوي، بس خليه هون يكتب. تمام ولا يهمك، okay. بتأخذ. وقعت القلم. طيب تفضل معه. اهلا وسهلا استاذي، هلا ميت هلا. بس بعد اذنك اعطاني هالورقة مشان اخذنا كنزة بدك تتوقع مع بعض. اي تمام، شو اخذنا بس؟ كنزة. ياس. ياس محير هو صاير. طيب. يلا ان شاء الله هيك قربت تخلص. تمام؟ ان شاء الله. تفضل. هرية بالهنا. تفضل استاذي. يا عيني عليك. توقيع هذا الكشف. محمود، يا محمود، ما عم يسمع. ايوه. رح ابعث لك الوصل. معي انت؟ معك معك. بس حط لي لزقة الباركود والكشف تبع السعر. خلص لا تاكل هم، يلا تبشر. لعنده اخر مرة بعد اذنك بس. هلا العفو منك، يعني ما بدك كل هالقد، كلها كنزة يعني، ما عم نشتري شيء. شرف استاذي. ثاني يعني. كلها استاذ هذا ال system حرصا على سلامتك بس. عفوا منك، يعني اول مرة بفوت على المحل يعني. يا اهلا وسهلا، ان شاء الله. بشتري كنزات بس ما بدها هالمعامله. إيه بس عنا هون ال system شوي هيك، معلش ساعدني. علينا يعني كلها كنزة. حتخلص استاذ، بس باذن الله يعني شغلتك كم ساعة. يعني كلها كنزة، مستغربين منك، ما بعرف فوتة طلعة كذا هيك. استاذ والله هيك ال system عندي، وانا موظف ما بيطلع بايدي شيء. اول مرة بيصير معي هيك حالة. بعرف بعرف، اكيد حتكون اول مرة. يعني ما بعرف لا تؤاخذني، لك يعني والله حقك علي. معاملة الدولة اسهل من عندكم. وسامحك بس. طيب امري لله. تفضل. طير لي رهي انت اخر شيء. لا تؤاخذني. لو سمحت استاذ. شرف استاذي. بس اسال هون الصوت ما بيقول، اسالي يا فترة. هاي ثاني مرة برجع لعندك. ما بيأثر، فرجيني. ما بعرف قال بده باركود. ايه والله صح، ناقصة ناقصة صح. مثل كانك يلا طول بالك هاني رح نخلص. عم تبعت على ال shirt بدون الباركود، ما بعرف شو، والله ما بعرف. استاذي والله هيك الاجراءات. بجوز هاي عن جديد عندكم مو؟ الاسم؟ اسمي؟ ايه. وسام اسمي. الياس. الياس اخذه هو محير مثل ما قلت لك. طيب. محير يعني لا كبير ولا صغير. بس زكاتك بدي اعزبك، الخرازة من عنده. حبيبي. يلا قربنا نخلص استاذي. ما بيأثر. خرازة؟ بس يمكن ما فيها خرزات. بعزبك تطلع تشتري لنا من برا او انا بشتري، بس اعطيه خرازة. ليك؟ اذا ما عندك خرزات ابعت الشاب الصغير خليه يجيب لك خرزات. ده يلا شوف شو الوضع. والله فاضي. بقول لك طلع جيب لي باكيت مالبورو. عبينا يا خرزات. من وين بدي اعبي لك اياها؟ من برا، هون محل ثالث، محل على اليسار. شغال عندك؟ عفوا منك استاذ، بس شلون بدي اخرز لك اياها؟ ضروري. ما بتمشي المعاملة بلا خرزات. شو دخل هو يطلع يخرز على استاذ فادي؟ شو رامي شو الوضع؟ ما في خرزات، الاستاذ ما بده يطلع. تفضلوا لعندي. طيب تفضلوا لعنده، ما بيأثر، بس رجع له اياها زكاتك حبيبي. اعطيه هدول، هو بزبط لك الامور. خلص حمشي له اياها بلا خرزة، تعال. مشي لنا اياها. خلص تكرم، بس تذكرها. خلص عندي مرقت لك يعني، مرق لي. لك على عيني. هي بدون خرزة. خلص وجب. على راسي. عندي. حبيب قلبي، من تحت الطاولة هي المعاملة. ها عندي. على راسي. حبيبي. خلص زبطهم الشباب من طرفنا. بس ما زبطونا من عند الصبح. والله هيك شكله. عم نقول لهم خرزات خرزات، ما فهموا علينا. حمشي لك يا استاذ، سلامة خيرك يعني، اذا افرض ايدك شوي. ولا يهمك. يعني. شفنا مشي الحال ولا لا؟ بدون خرزة رح مشي لك اياها. بدك يا شيء ونخلص بقى من هالقصة كلياتها. استاذ الكنزه بس 40000، وانه مشينا لك اياها بلا خرزة 120، بيطلعوا 160000. شو بدي اعمل هلا؟ هلا بدك تروح على البنك تجيب وصل اشعار مشان تدفع، وباذن الله بتلبسها على العيد. انت ناوي تلبسها؟ مو الكنزه لهالشاب. عفوا، خلص قربت تخلص معاملتك، ان شاء الله الف مبروك. اخي شو معاملة معاملة يستر على عرضك. معاملة الكنزه. يعني والله العظيم معاملتكم سيئه جدا الصراحة. معاملتنا نحن ولا المعاملة؟ يعني منك ما بدها شغله، مو شو معاملة ما معاملة، هي نحن فتنا لعنكم لا على التعيين، يعني بدنا كنزه خلص، شو بدك حقها بعطيك حقها، غير هيك شو لك عندي تفوتني وتطلعني هي ثاني مرة، يعني ما بيصير شوي حركتك ما بيصير. معلش كمان نحن كمان منيح ما محلاتك هون طوابق، شو كان صار فينا؟ اوهو لو تشوف فرعنا، اوهو لو تشوف عرفنا حالنا معناتها، لو تشوف فرعنا بالحريقه، بالحريقه طالع نازل طالع نازل. يرضى عليك حبيبي، حقك علينا. استاذ فادي والله العظيم يعني فوق ما مشينا لهم المعاملة من تحت الطاولة مو عاجبهم الاساتذة. والله هيك سمعت انا استاذي، شو بدنا مشينا لك اياها لازم. شو عمي؟ جاي لعندها. تفضل تفضل لعندي. خير استاذي؟ شو القصة اخي، شو القصة؟ مشيت له اياها بلا خرزة. ايه ما عجبه؟ ما عجبه. يا شو المشكلة؟ هي كنزه يا اخي، عم اقول لك انه هي كنزه، لشو هالقصص كلها واللفه والدوره والضوجه وما بعرف شو يعني؟ ما تشوف فرعنا بالحريقه استاذي. ما فردت ايدك استاذ. ما بصير هالحكي يعني. هلا انت حرمتوني فوت على المحل؟ زبطك شيء؟ لا والله خلص حاجة زبطه. عيب يعني نحن نتعامل هيك معاملة مرتين ثلاثة ما بصير يا اخي، والله العظيم ما بصير. خلص نهي له يعني، نهي له حاجته استاذ. شو هلا نعمل؟ خلص حقك علينا، هلا بحلها انا بحلها. شو حقك علي؟ انا على كل حال هاي الورقة تبعك وهي الكرت وهي الخرزات، وانا ما قربوا يخلصوا، فهموا انه قربوا يخلصوا. يعني انت طول بالك، طول بالك استاذنا. خلص طب بس كلمة، بس كلمة، تعال كلمة، كلمة واحدة، اخر كلمة والله، كلمة ان شاء الله، ان شاء الله كلمة واحدة، كلمة ان شاء الله بتفرح فيها ان شاء الله. شو اسمه؟ تعال شرف شرف، تعال ان شاء الله، تعال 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 نازل شاء بوس ايدك، تعال بقى يا زلمة، تعال والله حق. لا تعال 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 تعال. خلاص والله لو مشتري السيارة كانت كنت فرغتها هلا. هلا ما فرغ لك الكنزه. حقك علي، انا اسف كثير والله، بعرف انه تغالظنا عليك، تقلنا دم من نحكي لنا شيء كثير مو شوي، بعرف والله، بس كله منه. وشو اجى قال لي؟ قال لي تعال نحط الكاميرات، نعمل كاميرا خفيه هون عندهم بالمحل، والشباب عم يصوروا، والله عم نعمل فيكم ضرب كاميرا خفيه وحقكم علينا، حقكم علينا وان شاء الله لا تواخذونا. طلع لنا كاميرا خفيه زكاتك، طلع كاميرا خفيه زكاتك، هي سجلها عندك حلوة. مشينا لك اياها بلا خرزة، حنمشيك دغري ان شاء الله تواخذنا. هلا بيجوا الصبايا اللي مسؤولين هون، نحن ما دخلنا هون، ما بعرف اذا عندهم فرع بالحمرا كمان، ما في، عم نحكي عنه ان شاء الله.